واش راك مخبي لينا؟ انت زعما يا مدام نجاة. روحي روحي، ما عندي يماك parce que بابا كان ما على بالوش بيكم. دبري راسك بينك وبين بابا. حتى وانت ما تحبنيش، انا نحبك ونخاف عليك يا بابا العزيز. مجرم وراه هارب. متهم، والمتهم بريء حتى تثبت الإدانة عليه. انا نحبك، ما تزيدش تهدد. روحك. ما تعملت لا فيه ولا فيه. شكون انت؟ تجي نعرف تعرف شنو. ما كان لا تقولي. déjà حصلت بك انت، نزيد نحصل روحي بواحدة اخرى. يعطيك الصحة يا راسي. هذيك مات ولادك، حرمتها منهم هذه سنين طوال، ودرك رايحة تشوفهم. انا اللي عليك انت، واش كاين في قلبي تعرف. قلوب تحت الرماد، قريبا في رمضان.